يقول البارحة من ضيقتي قمت أغني، والشاعر اللي ضاق هجرس وغنى، يوم اتقن ورقرب المدن عني ما اشوف غير الليل منا ومنا رقيت في راس الطويل المعني اللي براسه يستريح المعنى باسباب من في رمش عينه طعني، شفت العيون وشفت خصر تثنى، قالت مثايلك الجزال اطربني لا يبعد شعار حنا وحنا. حنا يا سلام. قالت مثايلك الجزال اطربني لا يبعد شعار حنا وحنا، ليتك تغزل قلت ما هو بفني، وابوي قبلي بالغزل ما تغنى، ولا عيونك مثل رمح مطني لو اهني اللي بقربك تهنى، قالت تقدم لي وخلت تمني، ولا ترى الايام ما يجمعنا، قلت اشهد اني بتغزل واغني لجات المهنا على ما تمنى. اتمنى يا سلام. صح الله يسلمك. صحة ابدانكم. يقول شهادة جتني قبل يطلع سهيل، سميتها من يوم جتني جمايل، قعدت تردد بيت بحل المواويل من غير انا، واللي للابيات شايل، لك الصدارة في صدور الرياجيل، ولك فطن تنبه للحيل والتحايل، شبيت نار زندها تقل من ويل، ديرة حطبها بين جبه وحايل، ومليت محماس ما هو معدن ستيل، مدري عمل نجران ولا محايل، من بن دوحن بس تشرب من السيل، ما تنبت الا في فروع المسايل، اقل ما يجنى جناها محاصيل، واغلى جلوبة سوق واطيب حصايل، مطعوم صفرا ما تقند مع الهيل، الا قناد ما نبيله بدايل، يصبغ حماره في بطون الفناجيل، سنة خضاب ازين بنات العوايل، بقدوم صوغة شاعر الليل هليل، بغت تعرضني شموس القوايل، حنا على مدح النشامة مهابيل، والمدح ما يثبت بليا دلايل، موتي بغلة نفوس المغاليل، هذا الكلام اللي يداوى الغرايل، شهادة ما هي تصنع وتمثيل، تشعى مشاعر كل يابس بلايل، ما تستوي لأكثر شواعير هالجيل، ببيوت شعر فارقات ثقايل، وانا ولد من طولته مثل ما قيل، له طولتن يقصر بها كل طايل، بطيح ثم اقوم واحط واشيل، ما اخذت منها الا قليل الخصايل، اسمه يعدي عني عوير وحويل، سني بظل اللي زرعهن فسايل، ولي شهد لي شاعر ما هو بخيل، شهادة لله منشى المخايل، تزودني نسبة تراكم وتحصيل، وتسجل اسمي بصفوفه الوايل، تدقم شبه الشاعر خبيث السوابيل، اللي مثل عين الجرادة يخايل، شغله يدور للخطا والمداخيل، يا بالهزال ولا يشوف الجلايل، من لا يشوش المدح شرواك يشعيل له مديح، ولا الامداح نايل، يفدون كل قلت جملة وتفصيل، ويفداك هذار من غير تهايل، يبني بوجه المبتدين العراقيل، والمسالة يشبك وراها مسايل، لو ان مال الموهبة منه تعطيل، على عباد الله بالنقد عائل، ياخذ على الشعار بالكشف تكميل، في ساحة الشعار صايل وجايل، من دون راتب شغلته بس تحميل، يروح شايل منك ويجيك شايل جاهل، وكل الناس عنده جاهل، والشك عن كسابه المدح زايد، ما تن ربي نزل الوحي تنزيل، في هالكلام يجيب من كان سايل، يا ويل من سب النشامه، ويا ويل من يلحز النيران روس الفتايل، ولا انت مدحك بد جلي قناديل، مصدر فخر واللي عليه التكايل، انه يزودني حماسه وتجميل اللي لحجني من زماني ملايل، ولو فايض الحاضر يسد المزابيل، مدحك سنة تسديد دفعة فعايل، يا فليح الهابس بعيد المواصيل، لله درك يا عريب السلايل، قفلت بيبان المناقيد تقفيل، وفتحت بيبان العدالة عدايل، شهادتك ما هي تصنع وتمثيل، تشعى مشاعر كل يابس بلايل، ومن صار لكباره هقاوي مداهيل، ما هو مثل اللي حصيله نشايل، وراه ناس تتعب الفكر والحيل، تحط في وجه السبوق الحبايل، بعض النفوس اللي بحاجة لتاهيل، غرورها بنفوسها شيء هاي، لو هايض الحاضر يسد المجابيل، مدحك سنة تسديد دفعة فعايل، ما هو صحيح ان المدايح تساهيل، الجزل كم دونه من الهزل حايل، للذايقه راي ووسيلة وتفضيل، والله عطانا تقنيات ووسايل، وما حصل لي ورد عذب المناهيل، هجرت سوق عايداته قلايل، من صار الكبار الهقاوي مداهيل، ما هو مثل اللي حصيله نشايل، وراه ناس تتعب الفكر والحيل، تحط في وجه السبوق الحبايل، بعض النفوس اللي بحاجة لتاهيل، غرورها بنفوسها شيء هايل، ينشدونك عند دقاقه التفاصيل، ويشابطون الطايله بالصقايل، وما دام باقي من هالشعر عقيل، ما زال باقي للجزاله عقايل، شرواك يا من خصني بالمراسيل اللي وصلني نصها بالموبايل. سلامتك.